ديروا 3 عبار سميد، زوج، 3، ديروا 1 سمن، هكذا نخلطو. بسم الله. نديرو شوية الملح، هكذا نزيدو شوية سكر، واحد 2 مغارف، درك نديرو الماء والمزهر ونحركو بالعقل. هكذا يتفتل ما يتعجنش. ثلاث كيسان، هز كاس واحد ماء مع المزهر، 3 كيسان سميد. ها هكذا نخليوه نحطوه شوية يتحط، من بعد نوليو نطيبو. دركا نقرصوه، نجعلوه بالحلال، نحلوه هكذا ونروليه بالغرس. نرقوه مليح. هكذا ونحطو الغرس من الفوق. حطيت الغرس من الفوق، درك نروليه هكذا بالعقله خاطر شي كيتشقق. نقطعو دروك. هكذا ونحطهم في المقله يتقلاو. هكذا حتى نكملو. دروك سخن زيت، نلوحو المقروط. نخليوه هنا. دروك طاب، نقلبوه. خلاص درك غنحمرو نحيوه. هكذا نكملو ومن بعد نعسلوهم. هاوليك المقروط تاعنا بعد ما قليناه وعسلناه، هاوليك الشكل تاعو. ان شاء الله تجربوه. بالصحة والراحة.